مالتي يا بيضون، انت مش ملاحظ انك معطلني بما فيه الكفايه؟ وانت عارف ان الكوافير مستنيني جوه، وعمال تلف وتدور بكلام ملوش لازمه. بالراحه شويه عليا يا نجمه، سلولي. انت عارفه ان مصلحتك تهمني، وانا جاي النهارده مخصوص عشان اوعيك. توعيني من ايه يا اخويا؟ الشغلانه دي انا سبتها خلاص، والمحل مش هرجع له تاني، وحتى البدل رميتها. جاي دلوقتي تبيع لي ان انا ارجع وتقول الجوازه خانقه وقرف؟ انت مال اهلك؟ مين قال الجواز خانقه وقرف؟ انا قلت؟ هو قال؟ انت قلتي؟ يا رمانه، الجواز رضا وقبول، وانت عندك القبول وانا ما عنديش الرضا، يبقى الجوازه دي مش هتتم. اطلع بره يا ملط. بتطرديني؟ اي جو؟ ايوه جو، وناوي دلوقتي حالا قبل ما الم عليك الخلق واخلي اللي ما يشتري يتفرج عليك، وانت عارفني كويس، بيني وبين الجنان هسه، ما تدوش عليها انت. مفيش عرايه بين الجنان والعبط، حاولي ما تقطعيهاش. انت عايز توصل لايه بالظبط؟ مش عايزك تخسري كل حاجه عشان شويه احلام عبيطه، انا جاي النهارده مخصوص عشان مصلحتك. مصلحتي ان اتجوز اللي انا بحبه. الخميس مش هيتجوزك. اطلع بره، بره. ماشي ماشي يا نجمه. بكره نقعد على الحيطه ونسمع الزنبليطه. قول يا ابن الكلب. دج. اشيك. دج يعني بوبي، يعني رمز الوفاء والامل، يعني الملط بيضون. سلام يا نجمه. هو كل شوية برص الحيطة ده يجي يحرق دمنا ويسم بدنك يا أبلة؟ الحق يا بيزا، ده بيقول لي الجوازة مش هتتم. قطع لسانه، ده من قهرته يا أبلة. انتي ناسية كان بيحط في كرشه قد إيه من وراكي؟ ده ديته شبشب يلزق على الحيطة ما ينزلش تاني.